أحبوا أنفسكم كما أنتم، لا تجعلوا أي شخص وأي شيء في هذا العالم يؤثر عليكم بأي شكل من الأشكال. إن كان لديكم شيء أنتم تشعروا أنه ندبة، أو تشعروا أنه شيء يسبب الإحراج، أو شيء لا يتواجد لدى الغير لديك أنت فقط، اعلموا أنه لا يوجد قوة في هذا العالم الذي خلقه الله يستطيع أن يجعلك تشعر بالسوء، تشعر أنك أقل إلا نفسك. أنت من لديه هذه القوة على أن تجعل نفسك تشعر بهذه المشاعر السلبية تجاه هذه الأشياء التي لديك. إن كنا نستطيع أن نحسنها نحسنها، لم نستطع نحبها ونقول الحمد لله. وتجاهلوا من تجاهلوا صغار العقول الذين يحاولوا أن يجعلوكم تشعروا بسوء تجاه هذا الشيء. نساء ورجال، وأحبوا ما أعطاكم الله، أحبوه وكل شيء به خير. لو كنا جميعنا نتشابه لكان العالم ممل. Yeah, I got bruises where I came from, but I wouldn't change if I could restart.